قلت لك جلال، ياك؟ جلال، 45 سنه، من مراكش، مقيم في هولندا. في مدينة في هولندا؟ بريدة، حدا بريدة. الحدود مع بلجيكا. مطلق بدون اولاد، عندك اقامه ولا جنسيه؟ عندي جنسية. مجنس. فاش خدام؟ Transport. مع شركة ولا طاكسي؟ لا لا لا، transport كندير l'international، بلجيكا، هولندا، اسبانيا. واش ديال بنادم ولا ديال ال bagages؟ لا لا لا، ديال السلعة، marchandises. السلعه، يعني شيفور د الرموك. اه oui. اييه، ساكن بوحدك؟ آه، بوحدي. كتكمي، كتشرب، كتعاطى شي حاجه؟ لا، والو. ما مبليش. كتصلي؟ Oui, bien sûr. ماك سخفان؟ لا. ياك ما فيك الضيقه؟ لا، كنت متكي. ياك ما فيك الضيقه؟ عندك الكرش نتايا، انت عندك الكرش. كاع كنت يسمع عندهم الكرش. قول لي باش عرفتيها، لا، قول لي باش عرفتيني عندي الكرش. بقى ضحكوا عندنا تما في سميتو. عرفتي باش عرفتك عندك الكرش؟ اللي عنده الكرش هو اللي كيكون ناعس على ظهره وكينهج حيت كرشو كتقل عليه. ايوا صافي، دابا عرفتي شكون باقي يعيط، يلا. لا لا، غيعيطوا. لا لا لا، الراجل ماشي مشكل اللي عنده الكرش، المراة اللي واعر اللي عندها الكرش. قول لي يا خويا جلال، ما عندك حتى شي مرض كداوي عليه؟ لا لا، قالت لك كثر الحريره. وياه، مقابلكم هاد الدريات، ناري، ما تخصوش بلاصتكم مع السيد. شريكة الحياة، المرأة كتقلب عليها، شحال يكون في العمر ديالها؟ 35، 40. اييه، تكون في اوروبا ولا في المغرب؟ لا، في اوروبا. في اوروبا. كنفضل هولندا. اها، واذا ما لقيناش في هولندا شنو؟ هولندا، بلجيكا. هولندا، بلجيكا. دابا بلجيكا طفرنا فيها، انا هذوك الكنوز كاع ما كنتعامل معاهم مزيان. علاه ما لقيتيها انت؟ ياك انت ساكن نيت تما؟ صافي، قالت لك فرنسا، زيدي فرنسا. لا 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 لا، قول لي انت بعدا، علاش ما لقيتيهاش انت اللي كاين تمايا؟ انا ما فين غنلقى، انا ديما مسافر. حديد راه عندها 49، راه كبر منه. واش عرفتي زيكاس، خليك في التكباس وال blocage عباد الله، نصدق مبلوكيك انت نيت. قول لي، هاد المراة هادي بحال تكون بحالك، مطلقه ولا عندها الولاد، تقبل عليها؟ لا، عندها الولاد، لا، كيجيب لي حديد انا، هذاك كيجيب لي ما جاب بالله رجل ولادو. الله العظيم، بالراجل ولادو. جاب لي وحنشك، جاب لهم حنشك لهم، قال. لا العظيم، راه هاد الزيكاس وياكم شي واحد يتبعو وياكم، راه هذا يغرقكم. هذا راه هو اللي هذا راه مراكشي pur، كيبيع القرد ويضحك على من شراه. هذا زيكاس عاودني منكم، هذا راه كابر في جمع الفنا. ملي بانت لي شوفي لي عرفتو. اه، عرفتيه. ملي بانت لي الجمله، بدا الجملة بشوفي لي. دابا هو كابر في جامع الفنا، ودابا كملها في واحد السوق تمايا في الدار البيضاء، خدام في الدار البيضاء، درب السلطان. ايوا صافي. صافي كملات. صافي كمل، خدا الماستر. والله الا ماشي غير ماستر، الدكتوراه تما عندو، فهمتيها. واخا ودي السي جلال، خلي لي معلوماتك في الواتساب، اللهم يسر.